السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنكمل السيرفيس ترانزيشن، وفاضل لنا اخر حاجة فيها release and deployment management roles. في عندي two different manager, release packaging and build manager, وعندي deployment manager. release packaging and build managers ايه الفرق ما بينه وما بين الديبلويمنت، او ايه الرولز بتاعته، او ايه الادوار بتاعته اللي بيتم عليها. اول حاجه establish the final release configuration knowledge information hardware software infrastructure. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني هو اللي بيحدد الريليز الاخيره للسوفت وير اللي انا هعمل له ديبلويمنت ده عباره عن ايه النولج اللي لازمه عشان الناس تبدا تشتغل عليها، ايه الانفورميشنز او ايه المعلومات اللازمه للريليز دي، ايه الهاردوير اللي لازمه عشان السوفت وير ده يشتغل عليه، ايه انواع السوفت ويرز الكومباتبل معاها، ايه الانفراستراكشر، السيرفرز نعمله ازاي، النتورك هننظمها ازاي. build the final release هو اللي فعلا بينشئ الفاينل ريليز بتاعي. test the release period to independent testing، ان انا بعمل variety او كذا testing عشان ابدا اشوف الريليز ده هيبدا يشتغل ولا لا. publish outstanding known error and workaround، لو انا عندي مجموعه من الايرورز المعروفه او الورك اراوندز اللي هتبقى كومباين مع الريليز دي لغايه لما اشوف لها حل، ببدا احطها في النولج بيس بتاعتي. provide input to the final implementation sign off process، بعمل implementation ازاي هقدر اعمل implementation للسوفت وير ده، وازاي هيبقى فعلا فاينل ومحطوط على الببلش على السيرفر بتاعي. الديبلويمنت مانجر هو فعلا بقى مسؤول عن الديبلوي، مسؤول فعلا ان السيرفيس دي تكون محطوط هوستنج على الابليكيشنز. الريليز كل ده بيخطط ازاي الريليز دي تطلع، ازاي نعمل لها كونفيجريشن، ازاي الورك اراوندز اللي شغال عليها. الديبلويمنت فعلا هتبقى السيرفيس دي اب اند راننج، وهتبقى تقدر تكون accessible بالنسبه للكلاينت. responsible for the final physical delivery of the service implementation، فعلا مسؤول ان السيرفيس دي تكون فعلا delivered للكلاينت. coordinate documentation and communications، بيعمل كل الكوميونيكيشن والدوكيومنتيشنز بتاعته. plan the deployment، هيعمل deployment ازاي النهارده على السيرفر ده، تاني يوم على السيرفر المكان الفلاني. لو هي client applications كام client per day او per month هيكون محمول عليهم implementation للسوفت وير ده. provide support and guidance throughout the process، بيديني support وبيدي يعني بيجايد الناس through البروسيس بتاع deployment. provide feedback on effectiveness of the release، ازاي ان انا اخلي الريليز ده effective، وبيدي feedback عشان يبدأ يحسن في البروسيس بتاعته. record metrics for deployment to ensure within SLA، انا عندي SLA وعندي سيرفيس ان احنا اتفقنا عليه، اتاكد وانا بعمل deployment ان انا ماشيه مع ال SLA، ان السيرفرز مش داونز، ان الدنيا ما تعملش افكت على اي برودكت تاني او اي سيرفيس تانية انا شغاله عليها. بكده احنا خلصنا الترانزيشن فيس. هناخد بس مجموعه اسئله نتاكد ان احنا فاهمين الدنيا تمام. What is the role of the emergency case advisor board؟ فاكرين لما احنا كنا بنقول التشينج، وان التشينج دي فيها ممكن حاجة emergency، فمش كل البورد لازم تكون تشتغل عشان تدينا approval للتشينج. ايه الرول بتاعه؟ to assist the change manager in ensuring that no urgent change are made during particular violated business period. اكيد دي لا. to assess the change manager in implementing emergency change، هي مش بيimplement، هو مش بيعملوا حاجه بايديهم. to assess the change manager in evaluating، صح evaluating، هم بيevaluateوا بس مش assessوا الريسك، بيشوفوا الدنيا ماشيه ازاي وبيديسايدوا هل التشينج ده يوافقوا عليه ولا لا، لكن مش بيعملوا implementation للتشينج ده. اللي بيعمل implementation هو فعلا الريليز مانجر او الريليز تيم. to assess the change manager in speeding up the emergency process so that no unacceptance delay occur. لا، هو بيevaluateوا، هي نمبر سي هي اللي صح، بيevaluateوا اللي change وبيشوفوا هل ان احنا نابروف عليه ولا لا. ايه الجول of service assets and configuration management is، ايه الهدف من ان انا يبقى عندي configuration items، عندي assets، عارفه كل الدنيا اللي عندي ماشيه ازاي وايه relations ما بينهم. account for all financial assets of the organization، ممكن بس مش الهدف الاساسي. provide a logical model of IT infrastructure correlating IT service and different IT component needed to deliver the service. تمام.
دي كده ان انا حاطه ايه العلاقه ما بين الانفراستراكشر وما بين السيرفيس وما بين كل الكومبوننت اللي عندي عشان اديليفر سيرفيس معينه، وبالتالي بتساعدني في ان انا اعمل اسيتس او اسست الريسك بتاعي، واسست لو في حاجه وقعت الامباكت هيبقى شكله ازاي على البيزنس. build a service model to justify ITIL implementation. اكيد لا، انا مش بعمل اي حاجه كده وخلاص عشان ابقى ماشيه زي الايتل من غير اي objective. implement ITIL across organizations. اكيد دي مش الهدف. الجول بتاعي فعلا ان انا عامله relations ما بين الانفراستراكشر وما بين السيرفيس بتاعتي وما بين كل الاي تي component. what does the service fee model present؟ فاكر لما كنا بنعمل كل خطوه وبن evaluate الناحيه التانيه جنبها. a strategy for the successful completion of the service management project. يعني the path to the service delivery and service support for efficient and effective utilizing of resources. أكيد لأ. level of configuration and testing required to deliver a service capability. هي فعلا testing و configuration. كل ما بعمل حاجة قصادها بعمل testing و configuration و validation. the business present as a perceived by the customer and the user of the service. لا، هي هنا النمرة دي معناها ان انا بشوف البيزنس من وجهة نظر الكاستمر واليوزرز. هي فعلا ان هي نمبر سي. the level configuration testing required to deliver a service capability. كل ما بعمل حاجة بشوف قصادها انا هقدر اعمل لها testing، هقدر اعمل لها validation ازاي. كده ان احنا خلصنا السيرفيس ترانزيشن. الفيديوهات الجايه ان شاء الله هنبدا فيها في السيرفيس اوبريشن. مش هفكركم ان اي عايزين تعملوا كوميونيكيشنز ما بيننا، اي اسئله، اي حاجه عايزين تستفسروا عنها اكتر او شرح اكتر، هتلاقوا على الويب سايت بتاعنا علمني.com.